هل ستدخل مصر الحرب في ليبيا أم ستكتفي بدعم حليفها خليفة حفتر؟ هذا السؤال هو لب الجدل الحاصل في مواقع التواصل الاجتماعي في مصر. حملة لحشد الدعم الشعبي يبدو أنها انطلقت في البلاد وشملت فنانين ومثقفين. في الوقت نفسه ظهرت أيضا هاشتاجات مناهضة للتدخل المصري في حرب خارج حدوده. على أرض الواقع تقترب تركيا من إرسال قواتها إلى طرابلس، بينما تستعد القوات المصرية لاحتمالات التدخل. هنا مثلا صور لآخر تدريبات البرمائية لتلك القوات التي أجريت هذا الأسبوع في منطقة في البحر الأبيض المتوسط. وتفاعلت كوكبة من الفنانين والمثقفين في مصر مع وسم كلنا الجيش المصري أطلقته دار الإفتاء. قال الممثل صلاح عبد الله أن الوقوف على الحياد في هذا الوقت يعتبر خيانة للوطن. لما بكتب تحيا مصر يشتموني يا مصر ليه؟ هي كلمة تحيا عيب ولا اسمك ولا ايه؟ ولا كل إناء صحيح لازم ينضح باللي فيه؟ أيوة، كل إناء قبيح تملي ينضح باللي فيه. هو ينضح وانت تحيا في كل وقت وكل ناحية، واللي يشتم مهما يشتم والله ما راضد عليه، والله ما راضد عليه. بس كده. كانت هيئة كبار العلماء في الأزهر قد طالبت المجتمع الدولي بمنع التدخل الأجنبي في ليبيا قبل حدوثه. هذا ما جاء في بيانها بعد أن أطلقت هاشتاج كلنا الجيش. هيئة كبار علماء الأزهر تقول: ندعم موقف الحكومة المصرية في الحفاظ على أمن مصر وحل الأزمة الليبية لا يمكن أن يتم إلا بإرادة داخلية بين الأشقاء. بعض المصريين يرون في الدعوات المؤيدة للتدخل في الجارة الغربية أمرا ضروريا لحماية أمنهم القومي، بينما يرفضه آخرون ويحذرون من تداعياته السلبية، خاصة وأنه سيكون مواجهة بين مصر وتركيا على حساب دولة عربية شقيقة. الذين يناهضون تركيا ومحاولاتها للهيمنة على دولة عربية بحسب قولهم يرون أنه من واجب مصر التدخل، لأنها ببساطة مسألة أمن قومي. هذه عينة من التغريدات. زياد في هذه التدوينة يقول: نحن لا نبدأ الحرب، ولكن إذا فرضت علينا جعلناها كصلاة العصر، لا سنة فيها ولا وتر. هنا عصمة أبو قصيصة: الأتراك بيلعبوا لعبة خطرة في البحر الأبيض المتوسط. الجيش المصري ممكن فعليا يرجعهم ما قبل الحضارة، جيش ضخم قوي ومؤسس وحديث، ودي من المحاسن اللي عملها السيسي. نادر أحمد: أنا كرهت أردوغان بشكل كبير. أنا إن شاء الله كلنا مع الجيش المصري ومع الشعب الليبي ومع الجيش الوطني الليبي، لأن أمن ليبيا هو أمن مصر، وتركيا عايزة توقع الجيش الوحيد المنظم في الشرق الأوسط. ياخا توقع. مواقع التواصل ياخي تولع طبعا بحسب القول المصري. مواقع التواصل تعج الآن برسائل وتغريدات الدعم للجيش المصري وقدراته. هنا مثلا آخر تصنيف لموقع جلوبال فاير يضع البحرية المصرية في المرتبة السادسة عالميا، بينما تركيا تأتي قواتها البحرية في المرتبة الثانية عشر. لكن من ناحية القوة العسكرية بكل أركانها يأتي الجيش التركي التاسع عالميا، بينما تحتل مصر المرتبة الثانية عشر بحسب ذلك نفس التقرير للعام 2019. أي تدخل القوات المصرية في ليبيا يعتبره الكثيرون عملا ينافي مبدأ عدم التدخل في شؤون الدول الأخرى، خاصة الشقيقة والمجاورة، وتعبر عن ضغط لدول الخليج. السعودية والإمارات أصحاب هذا الرأي أطلقوا هاشتاج دم جنودنا مش للبيع. هذه عينة من المدونين حول هذه المسألة. منى تقول: دم جنودنا فعلا مش للبيع، ولا عشان تحمي كراسي ولا عشان تحمي مصالح حد ولا عشان نضرب بيهم دول شقيقة. جنودنا موجودة علشان ندفع بيها أي معتدي علينا ونوجهها في وش أعدائنا. ذهب الوادي اللي بينادي كما يقول ذهب الوادي، هذه التدوينة له،
اللي بينادي بالحرب يلم ولاده ويروح يحارب مع سيد. احنا اولادنا مش هيحاربوا مسلمين زيهم. واللي ناسي الوحاله اللي عبد الناصر وحلنا فيها في اليمن يروح يذاكر التاريخ او يذاكر التاريخ كما يقول المصريون بلهجتهم. مارس اترك ليبيا وحارب اثيوبيا، دم جنودنا مش للبيع.